الله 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 يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا يا رب يا عالم الحال إليك وجهت الأمال فامنن علينا بالإقبال وكن لنا واصلح البال يا رب يا رب الأرباب عبدك فقيرك على الباب أتى وقد بهت الأسباب مستدركا بعد ما مان يا واسع الجود جودك الخير خيرك عندك فوق الذي رام عبدك فادرك برحمتك في الحال يا موجد الخلق طرا وموسع الكل برا أسألك أسبال سترا على القبائح والأخطال يا من يرى سر قلبي حسبي اطلاعك حسبي فامحو بعفوك ذنبي واصلح قصودي والأعمال ربي عليك اعتمادي كما إليك استنادي صدقا وأقصى مرادي رضاؤك الدائم الحال يا رب يا رب إني أسألك العفو عني ولم يخب فيك ظني يا مالك الملك يا وال أشكو إليك وأبكي من شؤم ظلمي وإفكي وسوء فعلي وتركي وشهوة القيل والقال وحب دنيا ذميما من كل خير عقيما فيها البلايا مقيما وحشوها آفات واشغال يا ويح نفسي الغوية عن السبيل السوية أضحت روج عليا وقصدها الجاه والمال يا رب قد غالبتني وبالأماني سبتني وفي الحظوظ كبتني وقيدتني بالأكبال قد استعنتك ربي على مداواة قلبي وحل عقدات كربي
فانظر إلى الغام ينجال. يا ربي يا خير كافي أحلل علينا العوافي، فليس شي ثم خافي، عليك تفصيل وجمال. يا رب عبدك ببابك يخشى أليم عذابك ويرتجي لي ثوابك، وغيث رحماتك هالطال، وقد أتاك بعذره وبانكساره وفقره، فاهزم بيسرك عسره بمحض جودك والإفضال، وامنن عليه بتوبة تغسله من كل حوبة، واعصمه من شر أوبة لكل ما عنه قد حال. فأنت مولى الموالي المنفرد بالكمال وبالعلا والتعالي، علوت عن ضرب الأمثال. جودك وفضلك وبرك يرجى، وبطشك وقهرك يخشى، وذكرك وشكرك لازم، وحمدك والإجلال. يا رب أنت نصيري فلقني كل خيري، واجعل جنانك مصيري، واختم بالإيمان الآجال، وصل في كل حال على مزيل الضلال من كلمته الغزالة، محمد الهادي الدال. والحمد لله شكرا على نعم منه تترى، نحمد سرا وجهرا، وبالغدايا ولا صال. الله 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 الله